السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة حبيب لمعلومات التقنية. هذا الفيديو خاصة لمبتدئين اللي يحوسوا يدخلوا في هذا المجال نتاع البيع وشراء الاورو في الجزائر، وكذلك ما عرفوش كيفاش يشروا الاورو، وكذلك ما كما نقولوا حنا الثقة ما كانش. خاوتي تبع معي مليح ونعطيك النصيحة، بعض النصائح باش تقدر تبدا في هذا المجال نتاع البيع الاورو والشراء في الجزائر. قبل ما تفرج هذا الفيديو ما تنسوناش بالاشتراك وخاصة في الجرس باش تكون جديد. نبدا على بركة الله. اخي واختي، تحوس انت تشري اورو ولا انت تحوس تشري اورو ولا تحوس تبيعي وتشري، وكذلك اللي عندك الاموال نتاع اليوتيوب وما عرفتيش كيفاش تبيعيه ولا ما عرفتيش السعر نتاع الاورو، شوف معي مليح ولا شوفي. قبل ما تبيعي الاورو سقسي شحال راه يدير، سواء كان في البيع والشراء، سواء كان في البيع والشراء. هذه حاجة الاولى. الحاجة الثانية، الا كنت انت تحوسي ولا انت تحوس تشري اورو، دائما شوفوا واحد الثقة. علاش؟ كيما الاورو خاوتي راه فيه مباصيه كبيرة. مثلا انت تشري 10 اورو ولا 5 اورو ولا 50 اورو ولا 100 اورو مزوره ومن بعد تبيعها واللي تبعته يفيق لك، هنايا ربما تدخل فيها المحكمة، تدخل فيها الحبس وقضايا. انت قبل ما تشري اورو دائما سقسي، شوف الثقة، شوف كيما نقولوا حنا، شوف الثقة اللي حوس تشري عليه الاورو، فهمتني ولا فهمتي؟ هذه نصيحة من عندي. صح تقول لي حبيب كيفاش نعرف السعر نتاع الاورو؟ كما قلنا دائما قبل ما تبيع، مثلا انت عندك 100 اورو ولا 200 ولا 300 اورو، قبل ما تبيع سقسي شحال يدير. علاه؟ الاورو السعر تاع الاورو ماهوش ثابت 100%، تلقاه بالك يهبط لك مثلا حنا 90%، تلقاه 80%، 70%، فهمتوا؟ دائما سقسي شحال راه يدير الاورو. هذه نصيحة من عندي. وكذلك حتى في الشراء نفس الشيء. صح تقول لي حبيب انا يا عندي اورو، مثلا عندي 1000 اورو وانا يا ساكن في اضرار، احنا عندنا في اضرار سومه مثال بالزمنين 600 وفي الالجي يدير زمنين و750. est-ce que نروح مثال الجي ولا والو، est-ce que نقدر نبعث منه ولا والو؟ شو معايا مليح، ركز معايا مليح ودي معلومة بدقة بدقة. انت مثال ساكن في اضرار وعندكم سومه مثال 100 اورو دير بزمنين و600، في حالة إذا كان عندك أكثر من 1000 أورو، مثال عندك 2000 أورو ولا 3000 أورو، تقدر تروح للألجي وتبيع ثم في ال square، يشري عليك مثال 100 أورو يشري عليك بزمنين 750 ولا زمنين 780. مش انت عندك 500 اورو ولا 600 اورو ولا 700 اورو ولا 800 اورو تروح تلقى لها الجزائر عاصمة شحال من كيلو، لا هذه غلطه كبيرة. اذا كان عندك مبلغ كبير روح لالجي راهم يشروا عليك بسومه معقولة. هذه نصيحة من عندي. واللي عنده اي مشكلة ولا عنده اي شيء خلينا تعليق اسفل الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.